تلاميذتي الأعزاء، مرحبا بكم مرة أخرى كالعادة في قناتكم المفضلة الماط سهل مهل. الهاتف راه كاين على الشاشة 0669 28 79 31. لماذا رقم الهاتف؟ للتواصل، للاستفسار، لإبداء رأيكم، تعطيو الاقتراحات ديالكم، للنصيحة، يعني أي حاجة بغيتو تواصلوا معايا فيها مرحبا بكم. 24 ساعة على 24 ساعة. دونك كيف قلنا الهدف ديال القناة هو توصل الوليدات ديالكم ان شاء الله لمستوى جيد في مادة الرياضيات وكذلك في مادة الفيزياء، والدعم ديالكم راه هو اللي كيخلي القناة تزيد لقدام ان شاء الله وتطور بحول الله. دونك الدعم ديالكم راه كيتمثل فقط في 3 ديال الحويجات، وهو الى عجبني لا فيديو غادي ندير الزر ديال لايك، جيم، عجبني الفيديو غادي ندير زر جرس. علاش؟ باش يوصلني دائما الجديد، يعني بحال مثلا هذا الدرس هذا درناه يعني في اليوتيوب، دونك غيوصلك ميساج بالله راه كاين درس جديد من قناة الماط سهل مهل. وكذلك الاشتراك ديالكم، وان شاء الله بارطاجيو مع الناس، العائلات ديالكم، الوليدات، بغينا كلشي يستافد. تبارك الله المغرب راه فيه واحد العدد كبير ديال الوليدات اللي هما في الاعدادي، ما فيها باس تبارطاجيو مع العائلات ديالكم، الاصدقاء ديالكم القناة، باش ان شاء الله هذه القناة هذه تمشي بحول الله بالدعم ديالكم، تمشي للقدام، ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. كيف قلنا ما كاينش غير دروس في الرياضيات، كاين في الرياضيات وفي الفيزياء، كاين ان شاء الله تمارين وسلسلات، كاينين فروض راه كنوجد فيهم ان شاء الله باش تبداو تخدموا عليهم على حسب الدوره الاولى. ان شاء الله الدروس ديال الاس في تي حتى هي كذلك راه غاديه تكون. واللي عندكم شي سؤال كيف ما كان مرحبا، راه الرقم على الشاشه، والله يوفقك ان شاء الله. دونك نبداو على بركه الله الدرس ديالنا ديال اليوم. دونك الدرس ديال اليوم لي نومبر اون اكريتور فراكسيونير. نومبر اون اكريتور فراكسيونير يعني الاعداد اللي على شكل كتابه كسريه. لي نومبر هما الاعداد، اكريتور فراكسيونير هي واحد الكتابه كسريه. دونك الكتابه الكسريه راه كتذكرنا في المستوى الابتدائي، يعني شفنا الاعداد الكسريه وشفنا من طبيعه الحال واحد العدد كسري راه كيتكتب على شكل مثلا ا على بي، بحيث ا هو البسط و بي هو المقام. هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه في هذه الحصه هذه وغادي نفهموه مزيان. دونك نفهموا المعنى ديال l'écriture fractionnaire, sens de l'écriture fractionnaire. Donc on a la définition devant nous. La définition, soit A et B deux nombres avec B différents de 0. يعني ليكن A و B عددان بحيث B يخالف الصفر. Soit A et B deux nombres avec B différents de 0. Le quotient de A par B et le nombre qui est multiplié par B donne A. إذا الخارج ديال A على B هو داك العدد اللي كنضربوه فاش في B باش كنحصلو على A. تقدر ما تفهمش هذه، ولكن ملي نعطيك مثال راه غادي تفهمها ببساطة. A على B هو واحد العدد، دونك الخارج ديال A على B هو واحد العدد. هذاك العدد إلا ضربناه في B راه غيعطينا A. كيتسمى لو كوسيون. سو كوسيون سو نوت A divisé par B. راه درت لكم بين قوسين on lit A divisé par B، يعني A مقسومة على B. ou en écriture fractionnaire يعني على شكل كتابة كسرية، ودرت لكم بين قوسين on lit A sur B. ملي كنهضروا على الكتابة الكسرية كنقولوا A sur B، ومن الآن فصاعدا هي اللي غادي نبقاو نستعملوا A sur B. داكوغ؟ بحيث A كيتسمى numérateur et B il s'appelle dénominateur. Donc A هو البسط le numérateur و B هو المقام le dénominateur. d'accord؟ numérateur dénominateur البسط والمقام. وهذاك السطر اللي كيكون فارق A على B كيتسمى تخي دو فراكسيون. داكوغ؟ تخي هو واحد السطر ديالاش ديال هذاك العدد الكسري. إذا إلا ما كانش عندنا هذاك التخي دو فراكسيون دونك ما عندناش عدد كسري. كنسمعوا عدد كسري كنسمعوا A كيتسمى نيميراتور البسط، B dénominateur المقام. مثال exemple 12 sur 4 est une écriture fractionnaire. 12 على 4 هو واحد الكتابة كسرية.
2 sur 4 est une écriture fractionnaire. عقلوا على هاد المصطلحات. écriture هي كتابة fractionnaire هي كسرية. هاد الكتابات خاصنا نعقلوا عليهم، يعني هاد المصطلحات خاصنا نعقلوا عليهم باش نستعملوهم إن شاء الله في الإجابات ديالنا، وكذلك حتى الأستاذ ملي يكون كيشرح لينا نكونوا كنفهموه أشنو اللي كيقول لينا. ندوزو للمثال الثاني 5,3 sur 1,5. 5,3 sur 1,5 est une écriture fractionnaire. كتسمى حتى هي كذلك كتابة كسرية. لاحظوا معايا العدد الأولاني والعدد الثاني. العدد الأولاني كيتكون من البسط والمقام، بحيث البسط والمقام هم أعداد صحيحة طبيعية. العدد الثاني 5.3 و 1.5. في البسط كاين عدد عشري، وكذلك في المقام عدد عشري. دونك هادو كيتسموا إكريتير فراكسيونير كتابة كسرية. غومارك 1، يعني الملاحظة الأولى، لا غومارك هي ملاحظة. Le quotient de deux nombres entiers est appelé une fraction. Le quotient هو الخارج de deux nombres entiers ديال عددين صحيحين هو اش؟ une fraction، هو عدد كسري. دونك لاحظوا معايا هنايا كلمة une fraction اختارنات فقط باش لي نومبر اونتيي، يعني بالأعداد الصحيحة، ما هضرناش على الأعداد العشرية. دونك لو كوسيون دو دو نومبر اونتيي est appelé une fraction. Exemple 2, 3 sur 5 est une écriture fractionnaire, aussi une fraction. 3 على 5 هو كتابة كسرية، وكذلك هو عدد كسري. هادشي اللي شفنا قبيلة في المثال اللي قبل لتحت في لا غومارك، قلنا لو كوسيون دو دو نومبر اونتيي est appelé une fraction. ربطنا كلمة فراكسيون باش بالأعداد الصحيحة، ما هضرناش ما ربطناهاش بالأعداد العشرية. Donc 3 sur 5, 3 c'est un nombre entier naturel, 5 c'est un nombre entier naturel, est une écriture fractionnaire, aussi une fraction. وكذلك هو عدد كسري. 8,2 sur 3,1 est une écriture fractionnaire, mais n'est pas une fraction. 8.2 3.1 هو كتابة كسرية، ولكن راه ماشي عدد كسري. c'est pas une fraction. Pourquoi؟ السؤال مطروح. علاش؟ car le numérateur et le dénominateur ne sont pas des nombres entiers. لأن البسط والمقام ليس بعددين صحيحين طبيعيين. d'accord. قاعدة رقم 1. règle 1. donc la règle هي قاعدة. Tous les nombres entiers peuvent être écrits sous la forme d'une fraction dont le dénominateur est égal à 1. Tous les nombres, جميع الأعداد الصحيحة, peuvent être écrits sous la forme d'une fraction. يمكن كتابتها على شكل عدد كسري بحيث المقام يساوي 1. J'explique. في l'activité 1 في هذا النشاط رقم 1 أو الإكزرسيس رقم 1 غادي نطرقوا لهاد القاعدة اللي شفنا. Tous les nombres entiers peuvent être écrits sous la forme d'une fraction dont le dénominateur est égal à 1. Donc la question, écrire les nombres suivants sous la forme d'une fraction. هاد الأعداد هادو اللي عطاونا 5, 12, 225, on va les écrire sous la forme d'une fraction. غنكتبوهم على شكل عدد كسري. علاش؟ حيت كاين عندنا هادوك الأعداد ولكن ما فيهمش المقام. دونك حنا العدد الكسري خاص يكون فيه البسط وخاص يكون عندنا المقام. إذا الحل راه هو لا سوليسيون أون 5 إيكال كوا؟ إيكال 5 سور 1. هذه هي القاعدة اللي شفنا. جميع الأعداد الصحيحة الطبيعية يمكن كتابتها على شكل عدد كسري مقامه ماذا؟ مقامه 1. إذا 5 إيكال 5 سور 1. 12 égale 12 sur 1. 225 égale quoi? Égale 225 sur 1. D'accord? Règle 2. Tous les nombres décimaux peuvent être écrits sous la forme d'une fraction dont le dénominateur est égal à 10 ou bien 100 ou bien 1000.
قبيله تكلمنا على الاعداد الصحيحه الطبيعيه، قلنا يمكن كتابتها على شكل عدد كسري مقامه واحد. هنا غادي نتكلموا على الاعداد العشريه، يمكن كتابتها كذلك على شكل عدد كسري بحيث المقام ديالها اما غيكون كيساوي 10، اما كيكون كيساوي 100 او 1000 او 10000 او 100000 الى اخره. L'exemple: écrire les nombres suivants sous la forme d'une fraction: 0,5, 0,62, 0,751. دونك الأعداد اللي بين يدينا 0.5 و 0.62 و 0.751. دونك الحل بالنسبة للأعداد العشرية كنشوفو شحال من رقم وراء الفاصلة. عندنا رقم واحد من وراء الفاصلة، إذا غادي نقسمو على 10، غنديرو في المقام 10. إلا كان عندنا رقمان من وراء الفاصلة غنديرو 100. إلا كان عندنا 3 أرقام من وراء الفاصلة غنديرو 1000. إلا كان عندنا 4 أرقام غنديرو 10000 إلى غير ذلك. دونك 0.5 تساوي 5 على 10. 0.62 تساوي 62 على 100. علاش درنا 100 وما درناش 10؟ لأن العدد فيه رقمان من وراء الفاصلة. 0.751 كيساوي 751 على 1000. علاش درنا 1000؟ لحقاش عندنا 3 أرقام. دونك إلا كان عندنا رقم واحد كنديرو 10، إلا كان رقمين كنديرو 100، كان 3 أرقام 1000 إلى آخره. غومارك. دونك الملاحظة اللي كاين هما جوج ديال الملاحظات. Il existe des fractions non entiers. Il existe des fractions non entiers. يعني يوجد أعداد كسرية ليست بأعداد صحيحة طبيعية. وكذلك توجد أعداد كسرية اللي هي ماشي أعداد عشرية. أنا غادي نشرح لكم. Donc il existe des fractions non entiers et il existe des fractions non décimaux. Exemple, 3 sur 2 égale 1,5. Donc 1,5, est-ce que c'est un nombre entier? Non, ce n'est pas un nombre entier. Pourquoi? Parce qu'il contient la virgule. كاين فيه الفاصلة، إذا ليس بعدد صحيح طبيعي. إذا 3 على 2 ليس بعدد صحيح طبيعي. هادشي علاش قال لك يوجد أعداد كسرية ليست بأعداد طبيعية صحيحة طبيعية. داكوغ؟ حيت في القاعدة كيقول لك كل عدد صحيح طبيعي يمكن كتابته على شكل عدد كسري، ولكن العكس غير صحيح. Donc la réciproque est fausse. 3 sur 2 égale 1,5 puisque 1,5 il contient la virgule, donc ce n'est pas un nombre entier. المثال الثاني 1 sur 3 égale 0,33333 etc. donc 0.333 إلى ما لا نهاية. donc هذا ماشي عدد عشري. لماذا؟ لأن القسمة غير مضبوطة. دونك هناك أعداد يمكن كتابتها على شكل عدد كسري أو جميع الأعداد الكسرية يمكن يكون هو عدد كسري ولكن ما يكونش عدد صحيح طبيعي، وكذلك يمكن يكون عدد كسري وما يكونش عدد عشري. دونك الملاحظة راه كنظن راها سهلة. أكتيفيتي 3، نشاط رقم 3 أو سؤال رقم 3. calculer et comparer les fractions suivantes. calculer هي أحسب، comparer هي قارن. دونك غادي نحسبو ونقارنو ماذا؟ غنقارنو النتيجة ديالاش؟ ديال لي فراكسيون suivantes. Donc A égale 14 sur 7 et 14 fois 2, 7 sur 7 fois 2. Donc on va comparer 14 sur 7 et 14 fois 2 sur 7 fois 2. سنقارن ماذا؟ 14 على 7 و 14 في 2 على 7 في 2. يعني غادي نحسبو 14 على 7 ونشوفو النتيجة ديالها، ونحسبو 14 في 2 على 7 في 2 ونحسبو النتيجة ديالها، ونشوفو النتيجة واش متساويين ولا مختلفين. دونك هادشي اللي غادي نديرو. نفس الشيء بالنسبة لبي 35 sur 7 et 35 divisé par 7 sur 7 divisé par 7. نفس الشيء غنحسبو 35 sur 7 النتيجة شحال غتعطينا إلا قسمنا 35 على 7، ونحسبو 35 مقسوم على 7 ونديرو النتيجة ديالها، ونحسبو 7 مقسوم على 7 ونديرو النتيجة ديالها، ونقسمو البسط على المقام ونشوفو شحال خرج لينا. هذا باش نقارنو النتيجة. داكوغ؟
دونك غتاخدو وريق ستيلو كالعادة. خذ وريق ستيلو ودير هاد العملية ودير بوز للفيديو. دير بوز علاش؟ باش دير العملية وتشوف النتيجة ديالك واش صحيحة أو لا. داكوغ، ديرو بوز والله يوفقكم. ملي تكمل كمل الدرس. دونك الحل عندكم هنايا on a 14 sur 7 égale 2 et 14 fois 2 sur 7 fois 2 égale 28 sur 14 égale 2. Donc après avoir effectué l'opération de division, on a divisé 14 par 7, il nous a donné 2. La même chose pour 28 sur 14, ça donne 2. Alors 14 sur 7 égale 14 fois 2 sur 7 fois 2. إذا من خلال النتيجتين تبين لنا أنه 14 على 7 كتساوي 14 في 2 على 7 في 2. لاحظوا معايا هنايا في هذاك المربع الأزرق هنايا 14 7 7. إذا شنو اللي زدنا؟ درنا في 2 في البسط وكذلك في المقام في 2، يعني ضربنا البسط والمقام في نفس العدد في 2 في 2، ماشي درنا في 2 وفي 3 ولا في 5 وفي 6. دونك ضربنا في 2 والتحت كذلك ضربناه في 2، يعني البسط والمقام ضربناهم في نفس العدد. إذا سواء ضربنا في 2 البسط والمقام في 2 أو ضربنا في 5 البسط وكذلك المقام في 5 أو في 6 في 6 أو في 7 في 7، النتيجة لا تتغير أو العددان كيبقاو متساويين. داكوغ، نشوفوا العملية الثانية. B égale 35 sur 7. Donc on a fait la division, nous a donné 5. عطاتنا 5 في النتيجة. وقسمنا 35 على 7 عطاتنا كتساوي 5، و7 مقسوم على 7 عطاتنا 1، و5 على 1 يعني أي عدد على 1 راه فهو عدد صحيح طبيعي. كنشدو نديرو تساوي نديرو هذاك العدد. داكوغ، دونك هنا عندنا 5 وهنا كذلك 5. Alors 35 sur 7 égale 35 divisé par 7 sur 7 divisé par 7. إذا إلا لاحظتوا شنو اللي درنا، شدينا هذا العدد 35 ها هو احتفظنا به هنا، مي قسمناه على 7، وهذا العدد كذلك 7 قسمناه على 7. إذا قسمنا البسط والمقام على نفس العدد. إلا قسمنا البسط والمقام على نفس العدد فإن النتيجة لا تتغير، وبالتالي هذوك العددين متساويين. هادشي اللي قالوا لنا كالكوليها، حنا حسبنا كومباري، حنا قارنا هاد العددين مالهم متساويين، واحد ما كبر من الاخر. لماذا؟ لانه ببساطه اذا ضربنا البسط والمقام او قسمنا البسط والمقام على نفس العدد فان هذين العددين يكونان متساويان. داكوغ، دونك القاعده عندنا اللي هي قاعده رقم 3 règle 3. Un nombre en écriture fractionnaire ne change pas si l'on multiplie ou l'on divise le numérateur et le dénominateur par le même nombre. إذا هنا كيقول لك في القاعدة واحد العدد يعني اللي مكتوب على شكل كتابة كسرية أو عدد كسري ما كيتغيرش إلا ضربنا البسط والمقام ديالو في نفس العدد، أو قسمنا ضربنا البسط أو قسم البسط المقام سواء ضربناه أو قسمناه على نفس العدد فإن النتيجة لا تتغير، يعني كنحصلوا على عدد يساوي. Donc بصفة عامة A et B et K des nombres décimaux tels que B différent de 0. Donc A sur B égale A fois K sur B في K. Donc هنا إلا لاحظتوا A على B تساوي A في K على B في K، يعني ضربنا البسط والمقام فاش في العدد K. إذا ضربنا البسط في K والمقام في K، إذا ضربنا البسط والمقام في نفس العدد. Exemple 2 sur 5 égale 2 fois 3 sur 5 fois 3 égale 2 fois 7 sur 5 fois 7 égale 2 fois 1 million sur 5 fois 1 million. Donc البسط والمقام نضربوه في نفس العدد فإن هاد العددين متساويين. نفس الشيء بالنسبة للقسمة A sur B égale A divisé par K sur B divisé par K. Donc si on divise le numérateur et le dénominateur par le même nombre, donc on aura un nombre bien sûr qui lui est égal. Alors exemple 8 على 12 كتساوي 8 مقسومة على 2 على 12 مقسومة على 2، أو 8 مقسومة على 4 على 12 مقسومة على 4. دونك هنا إلا قسمنا
البسط والمقام على نفس العدد فإن النتيجة لا تتغير، وهذا العدد ما كيتغيرش، يعني بالعكس كيساويه. دونك بصفة عامة إذا قسمنا أو ضربنا العدد البسط ومقام العدد الكسري في نفس العدد أو على نفس العدد فإن هذا العدد لا يتغير. ندوزو دابا لا simplification de fraction. Donc simplification de fraction c'est-à-dire نبسطو التبسيط ديال اش؟ ديال هاد الأعداد الكسرية. Donc simplifier une fraction signifie écrire une fraction qui lui est égale. Simplifier une fraction يعني التبسيط ديال واحد العدد الكسري signifie تعني écrire une fraction qui lui est égale، يعني نكتبو واحد العدد الكسري اللي كيساويه، ولكن بشرط mais avec un numérateur et un dénominateur plus petit. ولكن بشرط هذا العدد الكسري يكون البسط ديالو والمقام ديالو يكونوا أعداد صغيرة بزاف. Exemple 42 sur 56 égale 21 fois 2 sur 28 fois 2. Donc 42 égale 21 fois 2. 42 كتساوي 21 مضروبة في 2، حيت إلا ضربنا 21 في 2 كتعطينا 42. 56 كتساوي 28 في 2. علاش درنا هاد التفكيك هذا؟ درنا 21 في 2 باش نختزلو بهاد 2، نبسطو بهاد 2، نحيدوها. داكوغ؟ اشنو كيساوي لينا؟ دونك إلا حيدنا هاد 2 من البسط ومن المقام كتبقى عندنا 21 على 28، وهاد 21 حتى هي كذلك على 28 غادي نزيدو نبسطوها. دونك كتساوي 7 مضروبة فاش؟ في 3 على 7 مضروبة في 4، حيت 21 هي جداء 7 في 3 و 28 هي جداء 7 في 4. دونك غادي نختزلو بماذا؟ ب7 كاينة في البسط وفي المقام. إذا إلا كان عندنا واحد العدد في البسط وهو كذلك في المقام فإنه يمكن الاختزال بهذا العدد. دونك كنضربو عليه كنحيدو كتبقى عندنا 3 على 4. إذا 42 على 56 اش كتساوي في الآخر؟ من بعد إجراء هذه العمليات كتساوي 3 على 4. إذا هنا بماذا قمنا؟ قمنا بتبسيط هذا العدد 42 على 56 إلى العدد 3 على 4 حتى وصلنا لهذا العدد أنه ما يبقاش يتبسط أكثر أو ما يبقاش يتختزل أكثر. دونك هنا لاحظوا معايا شنو كتبنا هنا. Lorsque la fraction trouvée n'admet pas de simplification, on dit qu'il s'agit d'une fraction irréductible. دونك هنا ملي كنحصلوا على واحد العدد كسري ولكن هذا العدد الكسري لا يمكن تبسيطه أكثر، ففي هذه الحالة كيتسمى هذا العدد الكسري عدد غير قابل للتبسيط أو غير قابل للاختزال، كيتسمى irréductible. Donc on dit qu'il s'agit d'une fraction irréductible. Comme 3 sur 4, 1 sur 3, 2 sur 5. Est-ce qu'on peut simplifier encore 3 sur 4? Non. واش نقدروا نبسطوا 3 على 4؟ لا. واش نقدروا نزيدوا نبسطوا 1 على 3 أو 2 على 5؟ لا. دونك نزيدوا نتعمقوا شوية في التعريف. لي ريدكتيبيليتي دو فراكسيون يعني نشوفوا هاد لي فراكسيون واش مازال قابلين للتبسيط. دونك une fraction est irréductible lorsque son numérateur et son dénominateur n'ont aucun diviseur commun autre que 1. يعني هنا شنو اللي بغاو يقولوا لينا؟ أنه العدد الكسري إمتى كنقولوا راه irréductible يعني غير قابل للتبسيط، صافي ما يبقاش يتختزل، ملي كيكون البسط ديالو المقام ديالو ما عندهمش شي قاسم مشترك بيناتهم من غير واحد. 3 على 7 شنو هما القواسم ديال 3؟ دونك ملي كنهضروا على القواسم ديال 3 هما 1 و 3، القواسم ديال 7 هما 1 و 7. إذا البسط والمقام ما عندهمش قاسم مشترك. إذا مادام ما عندهمش قاسم مشترك فهاد الفراكسيون كتسمى إن فراكسيون إيريدكتيبل يعني غير قابلة للتبسيط أو الاختزال. نفس الشيء بالنسبة ل 15، نفس الشيء بالنسبة ل 22. دونك 15 sur 22 11 sur 6 هادو كيتسموا دي فراكسيون إيريدكتيبل. Donc pour rendre irréductible une fraction, on simplifie le numérateur et le dénominateur par leur diviseur commun. إذا باش نرجعوا واحد الفراكسيون irréductible، دونك في هذه الحالة شنو غادي نديرو؟ غادي نبسطو هذاك لو نيميراتور اي لو دينوميناتور باغ لور ديفيزور كومان، يعني غادي نبسطو البسط المقام
أو غادي نقسمو البسط والمقام على هذاك القاسم المشترك ما بيناتهم بجوج. دونك البسط والمقام نقسموهم على نفس العدد اللي هو القاسم المشترك، وبالتالي غادي نكونوا قمنا بجعل هاد الفراكسيون، هذا العدد الكسري irréductible، يعني غير قابل للاختزال. دونك هنا سمعنا ديفيزور، دونك عندنا لي ملتيبل اي ديفيزور اللي هما المضاعفات والقواسم، وهادو راه شفناهم فاش في الابتدائي. Un nombre est divisible par 2 s'il se termine par 0, 2, 4, 6, 8. دونك إلا كان عندنا كنقولوا واحد العدد راه قابل للقسمة على 2 أو من مضاعفات العدد 2، إمتى؟ إلا كان كينتهي بصفر أو 2 أو 4 أو 6 أو 8. دونك أي عدد كينتهي برقم من هذه الأرقام فإن هذا العدد كيقبل القسمة على 2 أو من مضاعفات العدد 2. دونك 10 32 74 126 2858. Donc tous ces nombres, ils se terminent par exemple 10, il se termine par un 0. Donc elle est divisible par 2. 32, il se termine par 2. Donc c'est un multiple de 2. 74, il se termine par 4. Donc c'est un multiple de 2. 126, il se termine par 6. Donc c'est un multiple de 2. 2858, il se termine par 8, donc on dit qu'il est multiple de 2. 10 est un multiple de 2. 10 من مضاعفات العدد 2. لماذا؟ لأنه ينتهي بالصفر. 10 est un divisible par 2 est divisible par 2 يقبل القسمة على 2. لماذا؟ لأنه ينتهي بصفر. 2 est un diviseur de 10. 2 من القواسم ديالاش؟ ديال 10. نشوفو دابا ديال 3. Un nombre est divisible par 3 si la somme de ces chiffres est divisible par 3. دونك كنهضروا على قابلية القسمة على 3 أو العدد من مضاعفات العدد 3 إلا كان هذاك المجموع ديال دوك الأرقام اللي كاينين فيه كيكون من مضاعفات العدد 3 أو قابل القسمة على 3. Exemple, هذا العدد اللي قدامكم. Donc on va additionner les chiffres l'un à l'autre. 3 plus 2 plus 7 plus 9 plus 4 plus 5, elle donne 30. 30, 3 plus 0 égale 3. Donc هنا شنو اللي درنا؟ جمعنا هاد الأرقام كاملين عطاتنا 30، وحتى هاد 30 شديناها وجمعنا 3 مع صفر عطانا 3. إذا إلا عطانا 3 راه من المضاعفات ديال العدد 3 أو يقبل القسمة على العدد 3. إلا كان عندنا المجموع ديال الأرقام ديال أي عدد، المجموع ديال الأرقام ديالو كيساوي 3 أو 6 أو 9، فإن هذا العدد هو قابل للقسمة على 3 أو من مضاعفات العدد 3. Donc quand 3 est divisible par 3, alors ce nombre est divisible par 3. On passe maintenant pour les multiples de 4. Donc un nombre est divisible par 4 quand ces deux derniers chiffres forment un nombre qui est divisible par 4. Donc هنا كنهضروا على واحد العدد راه كيقبل القسمة على 4 أو من مضاعفات العدد 4. إمتى؟ إلا كان الرقمان الأخيران، يعني هادوك جوج الأرقام الأخرين كيكونوا لينا واحد العدد اللي هو كيقبل القسمة على 4. مثلا هاد العدد الأولاني 120، العدد الأولاني باش كينتهي ب 20. دونك 20 من مضاعفات العدد 4. إذن هاد العدد كامل كيقبل القسمة على 4 أو من مضاعفات العدد 4. نفس الشيء بالنسبة لهاد العدد باش كينتهي، هاهما درتهم بالأحمر، كينتهي ب 12 جوج ديال الأرقام الأخرين. دونك كينتهي ب 12 من مضاعفات العدد 4 أو كيقبل القسمة على العدد 4. إذن هاد العدد كله قابل للقسمة على 4 أو من مضاعفات العدد 4. نفس الشيء بالنسبة لهذا العدد هذا، ما يهمناش شحال من رقم كاين فيه ولو تكون سلسلة فيها الملايين، ولكن كيهمنا الاخر ديال هذا العدد هو 24. 24 من مضاعفات العدد 4. إذا هذا العدد كله من مضاعفات العدد 4 أو يقبل القسمة على 4. نشوفوا دابا قابلية القسمة أو المضاعفات ديال العدد 5. دونك القاعدة سهلة، أي عدد كينتهي بصفر أو 5 فهو يقبل القسمة على 5 أو من مضاعفات العدد 5. Un nombre est divisible par 5 s'il se termine par 0 ou 5. يكفي يكون في رقم الوحدات 0 أو 5.
Donc, ce nombre est divisible par 5 ou bien est un multiple de 5. Exemple, ce nombre il se termine par 0, ce nombre il se termine par 5. Donc, ce sont des nombres qui sont divisibles par 5. Alors, كيقبلوا القسمة على 5 أو من مضاعفات العدد 5. لماذا؟ لأن رقم الآحاد ينتهي بصفر وكذلك ب5. D'accord? Alors, c'est un exercice d'application. On va réduire les fractions suivantes. Donc, 42 sur 35 et 132 sur 253. Donc, on va les réduire. غنديروا لا سامبليفيكاسيون غنديروا هذاك الشيء اللي شفنا قبل يعني في القواعد الاولى وندوزو نكملوا الدرس ديالنا. دونك كيف كنقول لكم دائما خذ ورقه وستيلو دير بوز لا فيديو جاوب على السؤال réduire les fractions suivantes ومن بعد عاد واش دوز تكمل لا فيديو. La solution. 42 égale 7 fois 6. 35 égale à 7 fois 5. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? On va simplifier par 7. Pourquoi? Parce qu'on a 7 dans le numérateur et on a 7 dans le dénominateur. Donc, في المقام عندنا 7 وفي البسط عندنا 7. Donc, هذا العدد كاين عندنا في البسط وعندنا في المقام وعندنا هنا عملية الجمع. عملية الجداء الضرب. دونك إلا كان عندنا الجداء وكاين عندنا واحد العدد في البسط وفي المقام راه يمكن نختزلو به. دونك نقسمو على 7 نختزلو ب7 غتبقى عندنا 6 على 5. دونك 42 على 35 تساوي 6 على 5. نفس العملية 42 على 35 تساوي 42 إلا قسمنا على 7 35 إلا قسمنا على 7 دونك غتعطينا 6 على 5. وهاد 6 على 5 واش نقدروا نزيدو نبسطوها أكثر أو نختزلوها أكثر؟ لا يمكن. دونك سيت اون فورم ايريدكتيبل غير قابلة للاختزال أو للقسمة. نفس الشيء بالنسبة ل 132 على 253. 132 divisé par 253 égale 11 fois 12 sur 11 fois 23. لاحظوا معايا هنايا 11 في 12 و 11 في 23. دونك اللي بغى يعرف كيفاش يحسب الجداء ديال شي عدد أي عدد كيف ما كان مضروب في 11 راه كاينين دي تكنيك. راه كاين واحد لا فيديو اللي عندكم في القناة رجعوا ليه باش تشوفوا الطريقة كيفاش نحصلوا على جداء أي عدد في 11 بواحد الطريقة اللي سهلة إلى أقصى درجة. يعني فرا مشات عين الوليدات ديالكم يوليو يجاوبوا أو نتوما كتلاميذ توليو تجاوبوا قبل الكالكيلاتريس. داكور كاينه تقنيه راه كاينه في واحد لا فيديو تما رجعوا ليها وتفرجوا فيها. دونك 11 مضروبه في 12 على 11 في 23 تساوي 12 على 23. لماذا بقات عندنا هنا 12 في البسط و23 في المقام؟ لانه عندنا 11 في البسط وعندنا 11 في المقام. اذا يمكن نختزلوا بها. ما معنى نختزلوا بها؟ نحيدوها ويبقى عندنا العدد 12 على 23. دونك on va simplifier par 11 et on va avoir 12 sur 23. دونك 132 على 253 كتساوي 12 على 23. إذا نفس العملية حنا قسمنا على 11 قسمنا على 11 شنو عطاتنا؟ 12 على 23. داكوغ. دونك هنا إلا رديتو البال هنا راه متساويين. هاد العددين متساويين سواء ضربنا في نفس العدد أو قسمنا على نفس العدد. وهي القاعدة اللي كنا درنا في الأول أنه إلا ضربنا البسط والمقام أو قسمنا البسط والمقام على نفس العدد فإن هاد العددين يبقاو متساويين. داكوغ. دونك هنا كنهضروا على لا كومباريزون دو دو فراكسيون مقارنة عددين كسريين. إذا باش نقارنوهم خاصنا نشوفوا المقام ديالهم واش عندهم نفس المقام ولا لا. هذه القاعدة رقم 4. Si deux fractions ont le même dénominateur إلا كان عندنا جوج ديال لي فراكسيون جوج ديال الأعداد الكسرية عندهم نفس المقام اشنو كنديرو؟ Alors la fraction qui a le plus grand numérateur est la plus grande des deux fractions. Donc إلا كان عندنا جوج ديال الأعداد الكسرية عندهم نفس المقام راه العدد الكسري اللي عنده أكبر بسط راه هو العدد الكبير في هاد جوج ديال الأعداد الكسرية. جو غولي
Si deux fractions ont le même dénominateur, alors la fraction qui a le plus grand numérateur est la plus grande des deux fractions. Si A est supérieur à C, alors A sur B est supérieur à C sur B. Donc إذا كان A أكبر من C فإن A على B أكبر من C على B. لاحظوا معايا هنايا المقام نفس المقام B. إذا شنو كنقارنوا؟ إلا كان عندهم نفس المقام غادي نرجعوا للبسط ونشوفوا شكون فيهم الكبير. إلا كان A كبر من C فإن هذا العدد كامل أكبر من هذا العدد كامل. وحنا غادي نديروا أمثلة باش غادي تفهموا أكثر هذه القاعدة بصفة عامة. Si A est supérieur à C, alors A sur B est supérieur à C sur B. Exemple. 5 sur 3 est supérieur à 2 sur 3. Pourquoi? Parce que, ou bien car, 5 est supérieur à 2. Donc 5 على 3 أكبر من 2 على 3. باش عرفناها؟ غنشوفوا المقام عندنا نفس المقام 3 إذا شنو خصنا نقارنوا فقط البسط. Il suffit de comparer les numérateurs. Donc 5 واش كبر من 2 ولا لا؟ دونك 5 أكبر من 2 إذا 5 أكبر من 2 إذا هذا العدد 5 على 3 أكبر من 2 على 3. داكوغ؟ نشوفوا العدد الآخر 125 مقسومة على 10 أو 125 على 10. دونك عدد كسري أكبر من 100 على 10. لماذا؟ لأن عندهم نفس المقام، وإذا كان عندهم نفس المقام إذا نقارنوا البسطين. البسط الأولاني كبر من البسط الثاني إذا هذا العدد الأول أكبر من العدد الثاني. عندنا 125 أكبر من 100 إذا 125 على 10 أكبر من 100 على 10. نفس العملية بالنسبة لهذا العدد 35 على 9 بغينا نقارنوا مع 12 على 9 درنا 35 على 9 أكبر من 12 على 9. لماذا؟ لأنهم عندهم نفس المقام إذا يكفي نقارنوا البسطين. 35 نقارنوها مع 12 35 كبر من 12 إذا 35 على 9 أكبر من 12 على 9. Donc si on veut comparer deux nombres ou bien deux fractions qui ont le même dénominateur, donc on va comparer leur numérateur. إذا لمقارنة عددين لهما نفس المقام نقارن فقط البسطين. والمثال اللي عطيتكم هو 5 على 3 و 2 على 3. دونك باش نعرفوا شكون الكبير فيهم نشوفوا المقامين. المقامات عندهم بحال إذا نقارنوا البسطين. عندنا 5 أكبر من 2 إذا 5 على 3 أكبر من 2 على 3. ونفس الشيء بالنسبة للأعداد الأخرى. القاعدة رقم 5. Si deux nombres, règle 5, si deux nombres en écriture fractionnaire n'ont pas le même dénominateur, إلا كان عندنا واحد العددين كسريين اللي ما عندهمش نفس المقام اش كنديرو؟ alors on commence par réduire les deux fractions au même dénominateur. أول حاجة غنديرو خصنا نرجعوهم نفس المقام، يكون عندهم نفس المقام، بمعنى نوحدوا لهم المقامات puis on compare leur numérateur. règle 4. دونك هنا شنو غنديرو؟ غنوحدوا المقامات ونرجعوا القاعدة 4 اللي هي مقارنة البسطين ديال هاد العددين. دونك بصفة عامة إلا كانوا عندنا جوج ديال الأعداد كسرية وبغينا نقارنوهم ولكن المقامات ديالهم مختلفين يعني غير موحدين، شنو غنديرو؟ أول حاجة نوحدوا المقامات ونرجعوا لتطبيق القاعدة ديال رقم 4 ونقارنوا البسطين. Exemple. Comparons 5 sur 7 et 9 sur 14. 5 sur 7 et 9 sur 14, ils ont deux dénominateurs qui sont différents. مقامين مختلفين، بحيث هذا المقام هذا 14 هو مضاعف للعدد 7. 5 sur 7 égale 5 fois 2 sur 7 fois 2. ضربنا في اثنان البسط والمقام باش نحصلوا على هذا العدد اللي المقام ديالو 14. علاش؟ حيت عندنا 9 على 14. اذا خصنا نوحدوا المقامات. اذا غادي نوحدوا هذا 5 على 7 وغادي نحتفظوا بالاخر. علاش؟ حيت المقام ديالو من مضاعفات العدد اللي عندنا لهنا المقام الاخر. دونك الا كان عندنا واحد المقام من مضاعفات المقام ديال العدد الاخر، اذا في هذه الحاله لتوحيد المقامات غادي نحتفظوا بهذا المقام ونشوفوا شنو العدد اللي غادي نضربوه في هذا المقام هذا باش نحصلوا على مقام واحد. اذا 5 sur 7 égale 5 fois 2 sur 7 fois 2 égale 10 sur 14. 5 في 2 تساوي 10 و7 في 2 تساوي 14. دونك بما ان 10 على 14
أكبر من 9 على 14. علاش قلنا 10 على 14 أكبر من 9 على 14؟ حيت عندهم نفس المقام 14. إذا غنقارنوا البسطين، 10 أكبر من 9، إذا 5 على 7 أكبر من 9 على 14. On a 5 sur 7 égale 10 sur 14. Or, 10 sur 14 est supérieur à 9 sur 14. Donc, 5 sur 7 est supérieur à 9 sur 14. كنظن راه العملية سهلة، القاعدة راه واضحة. إلا كانوا عندنا عددين ليس لهم مقام موحد، في هذه الحالة أول حاجة كنديرو هي توحيد المقامات، نوحدو المقامات، وملي يكون عندهم نفس المقام نقارنو البسطين. العدد اللي عنده أكبر بسط راه هو أكبر عدد. دونك نشوفو هاد لاكتيفيتي 4. Comparer les fractions suivantes: 6 sur 10 et 3 sur 10. 5 sur 12 et 7 sur 6. 8 sur 3 et 2 sur 5. دونك غادي نقارنو هاد الأعداد الكسرية. 6 على 10 و 3 على 10. هنا راه كاين فيهم القاعدة رقم 4 بطبيعة الحال اللي فيها المقامات يعني متساوية. المثال الثاني 5 على 12 و 7 على 6. هنا عندنا مقامان مختلفان بحيث واحد فيهم هو المضاعف ديال العدد الثاني ديال المقام الثاني. والعملية رقم 3 والمثال رقم 3 8 على 3 2 على 5. هنا مقامان مختلفان. إذا شنو غنديرو لمقارنة عددين كسريين كتذكير إلا ما كانش عندهم نفس المقام راه غنوحدو المقامات ومن بعد نشوفو البسطين، نقارنو البسطين. دونك ديرو بوز وديروا المقارنة ديال هاد العددين وكملوا إن شاء الله على لا فيديو ديالكم. Règle numéro 6, قاعدة رقم 6. Si le numérateur d'un nombre en écriture fractionnaire est inférieur à son dénominateur, alors son nombre est inférieur à 1. Si le numérateur يعني إلا كان البسط ديال واحد العدد كسري أصغر من المقام ديال هاد العدد، يعني إلا كان عندنا البسط صغر من المقام فإن هاد العدد أو الكوسيون أو الخارج ديالو أصغر من 1. دونك عندنا البسط 3 numérateur 3 dénominateur 6. Donc 3 est inférieur à 6. Donc le résultat c'est 0,5. Est-ce que 0,5 est supérieur à 1? Non, elle est inférieure à 1. Donc في هذه الحالة 3 على 6 البسط أصغر من المقام بحيث إلا قسمنا 3 على 6 غتعطينا 0.5. 0.5 أصغر من 1. إذا هذا العدد هذا كامل أصغر من 1. غنشوفوا هذه القاعدة فاش غادي تنفعنا. غادي تنفعنا كذلك في المقارنة. إلا كان عندنا سي لو نيميراتور دان نومبر، إلا كان عندنا البسط ديال واحد العدد كسري أصغر من المقام inférieur à son dénominateur, alors son nombre est inférieur à 1. إذن هذا العدد هذا أصغر من 1. نشوفوا القاعدة الأخرى. Si le numérateur d'un nombre en écriture fractionnaire est supérieur à son dénominateur, alors son nombre est supérieur à 1. إلا كان عندنا البسط أكبر من المقام alors هذا العدد الكسري راه غيكون أكبر من 1. إذن فاش غيفيدنا هاد البسط على المقام أصغر من 1 أو هاد العدد الكسري أكبر من 1؟ فاش غيفيدنا؟ نشوفوا المقارنة ديال هاد العددين. Comparons 5 sur 7 et 9 sur 8. اسكون حنا في الطريقة ديال المقارنة شنو قلنا؟ قلنا لمقارنة عددين كسريين نشوفوا المقام ديالهم، إلا كانوا متساويين نقارنوا البسطين، إلا كانوا المقامين مختلفين نوحدوا المقامات ونقارنوا البسطين. ولكن كيقدر ما نديروا لا الأولى لا الثانية، نجيو نشوفوا البسط مع المقام. إلا كان البسط على صغر من المقام فإن هذا العدد هذا كامل أصغر من 1. وإلا كان البسط أكبر من المقام فإن هذا العدد هذا كامل أكبر من 1. هذا أكبر من 1 وهذا صغر من 1. إذا شكون فيهم اللي كبير وشكون فيهم اللي صغير؟ On a 5 sur 7 inférieur à 1 car 5 est inférieur à 7.
De plus, on a 9 sur 8 est supérieur à 1, car 9 est supérieur à 8, donc 5 sur 7 est inférieur à 9 sur 8. إذا مادام عندنا 5 على 7 صغر من 1. لماذا؟ لأن البسط صغر من المقام، 5 صغر من 7. وكذلك 9 على 8 أكبر من 1. لماذا؟ لأن 9 اللي هي البسط أكبر من المقام اللي هو 8. إذا 5 على 7 أصغر من 9 على 8. إذا هذه طريقة أخرى للمقارنة. إذا كتذكير لمقارنة عددين كسريين، نشوفوا المقام ديالهم واش عندهم نفس المقام. إلا كان نفس المقام نقارنوا البسطين، العدد اللي عنده البسط أكبر هو العدد الأكبر. وإلا كانوا المقامات مختلفين غنوحدوا المقامات، والعدد اللي كيحتوي على أكبر بسط فهو العدد الأكبر. أو كنديروا الطريقة الأخرى نشوفوا البسط والمقام. إلا كان البسط صغر من المقام فإن هذا العدد أصغر من 1، وإلا كان البسط أكبر من المقام فإن هذا العدد أكبر من 1، وبالتالي تسهل مقارنة هذين العددين الكسريين. إذا ما بقى لي إلا نقول لكم شكرا على الانتباه ديالكم، شكرا للمتابعة، شكرا للاهتمام ديالكم بالدروس ديالنا وبالقناة ككل، وشكرا للدعم ديالكم، وزيدوا دعمونا أكثر. إلا عجبكم الفيديو ديروا لايك، ديروا جيم. إلا عندكم شي تعليق ديروه في التعاليق، وديروا يعني الرأي ديالكم. وإلا بغيتوا تواصلوا معايا على الرقم 06 69 28 79 31، أنا راه الإشارة 24/24، سواء استشارة بخصوص المسار ديال الوليدات ديالكم، ولا كذلك اللي ما فهمش شي حاجه يتواصل معايا في واتساب. راه كاين واحد المجموعه ديالها على الواتساب، اللي بغى يلتحق بالمجموعه مرحبا به، باش راه كنشرح فيها الدروس يعني كل مره او مرتين في الاسبوع مع 9:30. دونك اللي ما فهمش شي حاجه يلتحق بنا المجموعه، مرحبا بكم. ودعمونا بجيم، بالزر ديال الجرس يعني باش يوصلكم الجديد ديالنا، وكذلك بالاشتراك، وبارطاجيو مع العائلات ديالكم، مع الاصدقاء ديالكم. علاش؟ باش تعم الفائده، والوليدات الاخرين اللي باقي ما شافوش القناه او ما تعرفوش على القناه الماتس على المهل، تكون هذه فرصه باش يستافدوا منها. وبالتوفيق ان شاء الله لكم نتوما كتلاميذ، وكذلك لكم نتوما كاولياء الاباء او الامهات. مرحبا بكم، والله ييسر لكم الامور. وإلى حلقة وفيديو آخر إن شاء الله، ونتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، وإلى اللقاء.